تخيل أنه برنامج قيمته حوالي 30,000 دولار يقدر يفك أي آيفون موجود في العالم. وبرضه أبل يمكن تطلع سماعات جديدة، بس مو في الأذن، لا، سماعات كاملة. وكمان في مزرعة احترقت، وأصحاب هذول المزرعة قاعدين يطالبوا أبل ب600,000 دولار تعويض. وأخبار كثيرة عن شركة أبل وغيرها من الشركات. خلينا نتعرف على أخبار اليوم في التقرير. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، أخوكم فيصل السيف. أخبارنا التقنية في مكان مفتوح اليوم، فقولوا لنا يعجبكم جو زي كذا، نصور زي كذا ولا لا؟ نروح أول خبر عندنا لما نتكلم على انستغرام وسناب شات. كل الاثنين وقفوا مؤقتا ميزة الجيفس، الصور المتحركة، لوجود بعض الأشخاص اللي استخدموا صور جيف في سناباتهم وفي الانستا ستوري حقاتهم كلها عنصرية. فوقفوا الموضوع مؤقتا إلى ما يقدروا يتحققوا من وجود محتوى نظيف غير نقدر نقول محفز على العنصرية في هذه المنصتين لتمكين الجفس مرة ثانية. فبس الجفس اللي واقفة مؤقتا على هالمنصتين. شركة أوبر في المملكة العربية السعودية تخصص مليون ريال كمبادرة في مسارك اللي مسوينها زي المبادرة منهم. الهدف من هذه المبادرة تسهيل وتمكين قيادة المرأة من خلال الإجراءات وتبسيط هذه الإجراءات ويتحملوا تكاليف وأشياء. المبادرة جدا كبيرة سوتها نفس أوبر السعودية، وتوقع شخصيا مبادرات أكثر من كثير من شركات أخرى. يعني لو تكلمنا على كريم، لو تكلمنا على إزهلها، بسيطة. بعض التطبيقات إلا ما يتم تمكين النساء بشكل أكبر سواقتهم قربت وتقرب تمكينهم على القيادة. يعني أكيد الخدمات اللي فيها قيادة ويمكن النساء يشكلوا فيها عنصر أساسي في تقديم الخدمات إلا ما يتم تفعيل هذا الموضوع. فنستنى ونشوف باقي شهرين كيف الأمور حتصير بإذن واحد أحد. MIT في الولايات المتحدة الأمريكية سوت دراسة على حوالي 1100 سائق وسائقة لأوبر هناك، أوبر وليفت. فالدراسة هذه أثبتوا من خلالها أنه اللي يشتغلوا في أوبر وليفت من الرجال والنساء ويكونوا مستقلين أنه بس يشتغلوا هذه الشغلة، دخلهم في الساعة حوالي $3.50، مما يعادل أقل مستوى من ناحية الدخل. فإذا تكلمنا على مجال الخدمتين هذه في الولايات المتحدة الأمريكية، هذا الدخل سيء جدا. هنا في المملكة العربية السعودية تكلمنا مرة عن حلقة مكافحة البطالة، بسوي لكم رابط لها تحت هنا في وصف الحلقة. الخدمات هذه قاعدة تجيب دخل إضافي لنفس الراكبين أو ركاب أو القائدين أو مزودين الخدمة. هل معقولة مع الوقت هذا الدخل يقل؟ أعطونا رأيكم. هل معقولة أن نشوف بالفعل مشكلة من ناحية الدخل قاعدة تصير بالأوبر وكريم حاليا اللي موجودين عندنا؟ هذا الشيء يمكن يخوف لو صار، خاصة عندنا قيادة المرأة حتتمكن، وأكيد في بعض النساء نسبة سواء زادت أو قلت منهم حيعتمدوا على سواقتهم الحالية، فتقل الطلب أو يقل الطلب على أوبر وكريم. أنتوا إيش رأيكم؟ خدمات زي أوبر وكريم والدخل حقها، هل سيقل الدخل؟ هل سيقل الدخل مع الوقت أم سيزيد الدخل مع الوقت؟ وإذا حطيت في الاستفتاء نعم أو لا، أتمنى في وصف الحلقة تعطيني، أو بالأصح في التعليقات تعطيني ليش أنت أعطيتنا هذا الجواب. نتكلم الحين على أقمار صناعية ولكن من الصين. لو شفنا الأقمار الصناعية اللي أطلقها سبيس إكس، قاعدين يحاولوا يضبطوا موضوع الإنترنت ويقيسوه في بعض الأماكن في العالم ويصير كخدمة مقدمة من الأقمار الصناعية. ولكن في الصين معادلة مختلفة. ناسا في أمريكا، في شيء يشابه ناسا في الصين. هذا القطاع اللي موجود في الصين قاعد يطلق أقمار صناعية. المفروض على عام 2022 يكون في 150 قمر صناعي موجودين على ارتفاع كيلومتر واحد من سطح الأرض. الأقمار الصناعية هذه موجودة في المدار أو المجال الداخلي لنفس الغلاف الجوي حق الأرض، مو بارتفاع أعلى. الارتفاع هذا الكبير الظاهر 3000 وشوي كيلو. المهم هذول الأقمار الصناعية المفروض يمكنوا الناس من حصول على إنترنت من خلال الأقمار الصناعية سرعته 500 ميجا بايت في الثانية، مو ميجا بت، ميجا بايت في الثانية. نتكلم على قدرات جدا عالية. إذا صار هذا الشيء من الصين وتجربتهم الأولى بالقمر الأول اللي أطلقوه، حيكون شيء يخوف في مجال الإنترنت. تخيلوا كمان الصين تأكل إنترنت علينا يا رجل. الصين شيء مو طبيعي قاعد تصير. في خطوة غريبة، إيلون ماسك اللي عنده البورينج كومباني، الشركة الحافرة أو الشركة المملة اللي قاعدين يسووا أنفاق تحت الأرض، والأنفاق هذه المفروض تنقل السيارات. يقول إيلون ماسك إنه في توجهنا الجديد إحنا نبغى ننقل الناس قبل ما ننقل السيارات، فحيكون في زي الباصات المصغرة تحت هذه الأنفاق تنقل الناس بشكل سريع، بشكل خرافي،
بشكل خرافي تنقل الناس في هذه الأنفاق. فنوعا ما تحس إنه البزنس موديل أو نقدر نقول أسلوب العمل حق نفس البورينج كومباني قاعد يغيره إلنا بشكل جدا غريب. مرة يقول شيء بعدين يصير شيء ثاني، مرة يجي يبيع لنا فليم ثروورز. تخيلوا فليم ثروورز باعها عنده على نفس الموقع حق البورينج كومباني. توجهات هذا الشخص غريبة، ولكن هل تحس إنه هذه التوجهات تدل على إنسان عبقري أو إنسان فاضي أو إنسان صراحة قاعد يحاول يجيب أي شيء يمكن واحدة منهم تصير صح؟ عرفتوا سالفة أليكسا واللي صار مع أليكسا؟ أوكي، تخيلوا إنه أليكسا قاعدة تضحك من نفسها، فجأة تلاقي أليكسا تطلع لك الصوت الغريب في الضحكة ذا. نفس الصوت هذا، الصوت هذا قاعد يطلع من بعض أجهزة أليكسا، وقالوا إنها بق، وانتشر المعلومة، وقاعدة شركة أمازون تحقق في هذه السالفة. ناس كثير قاعدة أجهزة أليكسا عندهم تضحك الضحكة الغريبة. أنت تخيل لو في بيتك في غرفة ظلمة هي اللي فيها أليكسا في نص الليل قاعدة تضحك الضحكة هذه، شيء يروع يخوف. أنا كنت في أمريكا أغطي مؤتمر سامسونج بذكره بعد شوي، وبالفعل كنت خايف إنه عندي في المنزل أجهزة أليكسا تقوم تضحك. عاد تخيل وضع زوجتي وأولادي وضع يوم يلاقوا أليكسا المساند الذكي قام يضحك ضحكات تخوف. المهم نرجع للسالفة حقت أمازون، ونقول إنه أمازون طلعت تصريح مؤخرا تقول إنه هذه الضحكة مبنية على أمر أليكسا لاف، يا أليكسا اضحكي. فالأمر نفسه لو قلته بالإنجليزي أليكسا لاف، في كلمات كثيرة على كلام أمازون، في كلمات كثيرة تقدر تمحورها مع بعض وكأنها تطلع هذا اللفظ، فتحسب شركة أليكسا أو نفس الجهاز حق أليكسا يحسب أنك تقول له اضحك فتضحك أليكسا من حالها. الكلام بالنسبة لي غير مقنع أبدا، وبالفعل نفس الباب هذا لما انفتح حقة سالفة الضحك تحس انه في اشياء اخرى يمكن تخوف تصير. فتخيل لو انت قاعد في منزلك وعندك مساند شخصي، فجأة المساند الشخصي طلع لك محادثة لك قبل شهر هو سجلها وقاعد كذا بس يشتغل الشريط، لمحادثة لك وانت متعصب تخانق احد، ولا محادثة لك وانت مستانس قاعد تتكلم مع احد، ولا طلع لك صوت شخص كان زايرك من سنة سنتين في نفس البيت. هذا الوضع اللي يخوف مع المساندات الشخصية، والله يستر من الوضع. يعني ما هنا يقولوا اوكي يعني وضع عذاب. فتخيلوا هذا الشيء يستمر. المساندات الشخصية هل تتوقع انه بندخل معاها مجال زي هذا؟ هل تتوقع الخوف حيبدأ يدخل لنا من المساندات الشخصية ولا لا؟ وإذا أنت مقتنع بالمساندات الشخصية هل عندك واحد ولا لا؟ أليكسا، أو عندك نفس الأب جوجل، أو عندك سيري وتكفيك سيري على الجوال وتستخدمها، أوكي؟ أو عندك كورتانا ما في إلا أنا عندي واحدة كورتانا هذه مجحودة ما حد يحبها. المهم أعطونا رأيك ونكمل على نفس الخبر، ونقول إنه أمازون أعلنت إنه في تحديث حيكون لأليكسا حيغير أمر الضحك من أليكسا لاف إلى أليكسا كان يو لاف. يا أليكسا تقدري تضحكي؟ فتروح تضحك أليكسا تطلع. الصوت ضرب معي شوي مع برد أمريكا وحر دبي، فمعلش اعذروني يا جماعة. وكمان نكمل مع خبر حلو من شركة أمازون إنه أمر أليكسا لن يعد إجباراً في أحد الأنماط اللي حيفعلوها قريباً. فيصير أنت تقول أليكسا كيف حالك، بعدين أمورك طيب، كيف أوضاعك، بدون ما ترجع تقول التريجرينج وورد، الكلمة اللي تبدأ فيها الحوار اللي هي أليكسا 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 أليكسا. لا، مرة تقولها أو بدون ما تقولها شغلي الأنوار، هي تفهم إنه أنا لازم أشغل أنوار وتشغل الأنوار، أو حطي لي ألارم الساعة كذا، هي تفهم إنه هي كذا. فهذا الأمر قريبا حيكون متاح. وأيضا جوجل بمساندها الشخصي مكنت إمكانيات جديدة أو خدمات جديدة قريبا حتبدأ تيجي للمستخدمين أكثر. الخدمات هذه تمكنك من إعطاء أوامر تبعية لأجهزة ذكية ثانية في المنزل. فأنت تعطي الأمر يا جوجل قولي للجهاز الفلاني يسوي كذا. ولو رجعنا شوي في الزمن قبل سنة، هذا الشيء اللي أصلا كانت تسويه أجهزة أمازون اللي هي الإيكو وغيرها، إنه أنت تقول يا أليكسا قولي لجهاز الأرلو يشغل لي الكاميرا الفلانية. ولكن ألغوا هذا الأمر، ما أدري ليش جوجل بتضيف نوعا ما شيء شبيه بهذا الأمر في أجهزتها المستقبلية بإذن الله. نروح الحين لخبر لسريلانكا يستاهل أحلى لايك، لأنه بالفعل بالنسبة لي خبر بطل. سريلانكا سوت بلوك للفيسبوك لأنه أخبار ومعلومات كراهية كثيرة قاعد ينشرها بين الناس في سريلانكا، فسووا حجب نوعا ما نقدر نقول وقتي محدود المدة إلى الحين، على أساس أنه تنبه الناس أن المحتوى فيه تحفيز أو تحريض على الكراهية، يبغى لهم ينتبهوا. خطوة جدا قوية من سريلانكا، وهذا الشيء اللي معهود من دولة تبغى تتخذ قرار على أي منصة، فيسبوك، تويتر، يوتيوب، أي منصة تحث
على الكراهية، هذا الشيء ما نبغاه. المبيعات في الشرق الأوسط والمملكة العربية السعودية متأثرة بشكل كبير أول شهرين من عام 2018 بالذات لو تكلمنا عن الأجهزة الإلكترونية وأكيد الأجهزة الذكية الجوالات. هذا الشيء كله صار مع الضرائب ورسوم الضرائب الجديدة والتخوف السوقي اللي موجود من كثير من المشترين، بالإضافة إلى عدم وجود أجهزة مغرية بشكل كافي تخلي الشخص نعم يتشجع أنه يشتري هذه الأجهزة الجديدة. يمكن نقول النصف الثاني من عام 2018 يحمل معاه أجهزة أفضل، أنواع أكثر، وشيء يحفزنا أنه نستثمر أكثر في الأجهزة التقنية. بالنسبة لي الخبر ما يفرق معي بشكل كبير لأنه كويس انه احنا نكون مستخدمين لا مستهلكين. نتكلم انه ابل كمان يمكن تطلع لنا سماعات بشكل قريب. السماعات اذا طلعت بتطلع بمؤتمر WWDC سماعات حتكون سماعات كامله مو سماعات جوا الاذن زي الايربودز. الايربودز نجحت نجاح جيد لانها اول السماعات من شركه ابل، صح انها تفتقر لبعض الامكانيات ولكن ما حد ينكر حملها سهل، تحطها في جيبك، الاتصال فيها جدا ممتاز وفيها حركات رايقه. فنتشوق لسماعات كامله تستعين ببعض الكفاءات والتقنيات اللي استخدمتها شركة أبل في نفس سماعات الإيربود والسماعة أو التقنيات الأخرى اللي موجودة في الشركة. نروح الحين ونتكلم على WWDC. أكثر جهاز متشوق له إذا تأكد هو الآيفون SE 2. الايفون SE 2 حيجي بمعالج اقوى، حيجي بشاشه افضل، وايضا حيجي بسعر افضل للمستخدمين مع نفس النمط المستطيل الرايق الحافه المستويه اللي موجوده تعودنا عليها بالايفون 4 5 و 4S 5S. وهذا الشيء اذا جاء حيكون جوال بطل. هل انت متشوق للايفون SE 2 ولا لا؟ احد الموظفين الاكس انجينيرز اللي كانوا معاهم، اكس انجينيرز حقون سكيورتي كانوا مع شركه ابل، نتكلم انه قاعد بطريقة ما يقول انه يقدر يفك الاجهزة حقت الايفون مهما كان اصدارها ونوعها ببرنامج او بطريقة دائما تخلي الجوال متصل على الانترنت لتمكين عملية فتح الجوال. الموضوع يكلف $15,000 او نسخة كاملة من هذا البرنامج تكون $30,000 وتمكنك من فتح اي جوال ايفون. اذا الموضوع هذا صدق هذا يعتبر شيء عجيب وغريب، يعني ما ادري ايش اقول. يعني تذكروا حتى لما قلت الامان انه في الاندرويد صار يوازي الامان اللي موجود في جوالات الايفون، واصلا التحديثات حقت الايفون هذا الكلام انا قلته في المقارنه اللي كانت بين الجالكسي S9 بلس والايفون اكس، فقلت كلام كثير عن الامان. فهنا لما نتكلم على الامان اذا بالفعل جد هذا الموضوع اتوقع حيكون في ربكه مساله الامان مع الايفون، واتمنى من كل قلبي ما يكون الموضوع صحيح من ناحيه $30,000 و $15,000 لبرنامج يمكننا من فتح البيانات او الجوالات. هلا غلط، برنامج يمكننا من فتح الجوالات بالشكل هذا. ننتظر ونشوف. الخبر الاخير اللي نوعا ما غريب، نتكلم على اول شيء صوت خربان، ايضا نتكلم على احد اصحاب المزارع في الولايات المتحده الامريكيه صارت حريقه في مزرعتهم. الحريقه هذه ادت الى دمار المزرعه بشكل كامل او حرق المزرعه بشكل كامل. فطبعا في اشياء قدروا يحصلوا عليها من التامين والاشياء اللي ما قدروا يحصلوا عليها من التامين طالبوا ورفعوا قضيه على شركه ابل يطالبوهم بهذا المبلغ، كون انه بادعائهم وليس الاثبات ادعوا انه سلك او احد المنتجات حقت شركه ابل وشاحنها هو اللي تسبب في اندلاع الحريق وبدء الحريق. $600,000 هذه الاشياء اللي ما قدروا يحصلوها من نفس التامين يطالبوا فيها ابل. وايضا الى الحين الاجراءات والتحقيقات مستمره لاثبات انه هل بالفعل منتج ابل اللي تسبب في هذا الامر ولا لا. واصلا يعني معليش هذه مغامره منهم اذا هم مو متاكدين انه هذا الشيء هو اللي تسبب بنفس الحريقه. تخيلوا بالقضيه العكسيه اللي تجيهم من شركه ابل لو طلعوا او طلع كلامهم مو صح، شيء صعب عليهم حيكون. وخبر كمان جميل يكلمنا عن الايفونات انه احتماليه يبعدوا عن النوتش في المستقبل لجوالاتهم. لو تكلمنا عن صفه الزايده اللي موجوده في شاشه الايفون من الجهه اللي فوق، حبيتوا تسموها قذله، حبيتوا تسموها زايده في الشاشه، حتسموها منطقه الحساسات، هذه المنطقه يمكن تختفي مع الجوالات القادمه. ولو لاحظنا في عالم الجوالات او اكثر عالم الجوالات من الشركات المستوى ثالث او ثاني احيانا قاعدين يقلدوا شكلين او نوعين من الجوالات، يا هو الجوالات اللي بحساسات من فوق وشفنا كثير في MWC جوالات زي كذا، وايضا شركات قاعده تقلد شركه ثانيه اللي هي سامسونج بجوالات الجالكسي اس والجالكسي نوت. فكل واحد يا يسويها مستطيل يا يسويها بناتش. بالنسبه لي هذه معلومه يمكن تكون نوعا ما خبر، ولكن ما في اشكال ثانيه يا جماعه نحط فيها الحساسات.
كت والحساسات تيجي في شركات، او النوتش هذه اصلا بدتها اسنشل. وايضا لو تكلمنا عن الحساسات هذه وين حيحطوها في الجوال؟ احد الجوالات حطوا الكاميرا موجوده في الجهه اللي تحت وما ضبطت بشكل كامل. احد الجوالات حاولت تبتكر في مساله الكاميرا وتلف وتطلع وتجي، ولكن يظل الجوال شكله مستطيل. هذا الفورم فاكتور او مجال الحجم الشكل اللي متعودين عليه كبشر والاسهل لنا من 15 سنه الى الحين واكثر من 15 سنه. الجوالات دائما في شكلها هذا هو الانسب لنا بتغير حجم الشاشه وزياده الامكانيات. فيمكن حنستمر نتكلم على موضوع تصميم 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 الى وقت جدا كبير، ولكن ما في واقعيا اشكال غير المستطيل نقدر نعتمد عليها بشكل كفء. حاولت شركات، موتورولا طلعت مربع، نوكيا طلعت مربع ودائره، حاولوا، ولكن الانسان بالحجم هذا والشكل هذا هو الاقرب له لاستخدام ولا يده. فهذا الشيء بيستمر طبيعي. استفتاءاتكم في الحلقه الماضيه لو تكلمنا عن الحلقه عن قصه تجسس هواوي على امريكا، 92% قالوا نعم من عيوني ابشروا. ايضا الاستفتاء الثاني، النسخه الثانيه من الاس اي مناسبه للي ما يبي الايفون اكس، 55% قالوا نعم، 35% غريبه قالوا اصدار سخيف. فيبغانا ننتظر ونشوف الوضع. اتوقع انه حيكون جدا رايق مع جوالات جديده. الاستفتاءات في الحلقه قاعده تعطينا معلومات كثيره، الله يسعدكم يا شيخ على كامل المعلومات اللي تعطونا اياها، بالذات المشاركه في الاستفتاءات. وصلت للوقت هذا في الحلقه، الله يجزاك الخير، الله يجزاك الخير. شكرا لكم، شكرا لعبد الوهاب، وهنا صح؟ اوكي، عبد الوهاب شكرا له، واكيد شكرا للفريق كامل حق تك بيلز. نهايه الحلقه وكل حلقه عجبكم الجو، عجبكم الوضع مع هالغروب الرايق، اعطونا لايك او عبروا لنا في وصف الحلقه. سبحانك اللهم وبحمدك، اشهد ان لا اله الا انت، استغفرك واتوب اليك. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته، واروح ادور لي شيء لحلقي. نروح لاخبار شركه ابل. اولها مؤتمرهم قرب بشكل كبير، واكبر الاشياء المتشوقين لها من هذا المؤتمر اطلاق عطسه